ازاي اعمل سبون للباور اب دوت واخليه ينزل فوق في مكان عشوائي زي الانمي ما بينزل. هاجي اعمل create empty، اسميه health power up spawner، واجي اعمل سكريبت جديد اسميه health power up spawner، واعمل create and add، اسحب السكريبت في folder scripts، ادوس عليه مرتين، وابتدي اشوف انا محتاج ايه في السكريبت. انا ممكن افتح سكريبت الانيميز سبونر جنبي هنا بحيث انا اشوف انا بنيه ازاي، لانه هو هيتبني بنفس الفكرة. اول حاجة انا محتاج الحاجة اللي هنزلها البريفاب، وانا عايز بريفاب للهيلث باور اب. هاجي فوق خالص اعمل serialize field private gam object اسميه health باور اب. تاني حاجة انا محتاج الاحداثيات اللي هنزل فيها البريفاب، اعمل serialize field private float، واحدد له حد ادنى للاكس وحد اقصى للاكس عشان اختار رقم عشوائي. ونفس الحكاية مع y، اعمل minimum x والماكسيمم x والمينيمم y والماكسيمم y. واخر حاجة هحدد ايه الوقت اللي هيحتاجه كل باور اب عشان ينزل، وايه الوقت اللي ما بين كل اتنين باور اب. اعمل float time between each power up، واحتاج برضو المتغير الأخير دوت اللي هيرجع أو هيعمل reset للوقت دوت بعد ما الوقت ده يوصل لصفر. بعمل private float الماكس time between each power up. أجي في start أخلي إن الماكس يساوي التايم، وأجي في text update وأخلي ال time between each power up ينقص بمقدار الوقت اللي بيعدي، وأقوله لو وصل لصفر، يعني لو ال time between each power up أقل من أو يساوي الصفر. فأنا عايز أعمل إحداثيات float x، أجيب إحداثيات ال y وال x. ال x هيبقى رقم عشوائي هنستعمل random.range، رقم عشوائي هندخل الحد الأدنى المينيمم x والحد الأقصى الماكس maximum x، ونعمل y هتساوي random.range minimum y maximum y، وأعمل vector 3 position يساوي new vector 3 ال x وال y بواحد، وأعمل instantiate للprefab بتاعي. instantiate للprefab اللي هو health power up، والمكان اللي هينزل فيه هيبقى البوزيشن اللي احنا عملناه، واخر حاجة الزاوية، والزاوية هتبقى quaternion.identity، وهخلي التايم between each power up يساوي الماكس تايم between each power up. ده الكود بتاعنا، وهنلاحظ انه تقريبا هو الكود اللي احنا استعملناه في الانيميز سبونر، وده نفس الكود اللي احنا استعملناه في السكشن اللي فات برضو. هنيجي نفتح لعبة، هندخل على السبونر، هنحدد الهيلث باور اب، وهنسحب الباور اب في البريفاب، هعدل على اسمه أخليه health power up
امسحه من السين، واجي عند السبونر بتاعه احط الهيلث باور اب واحدد الاحداثيات ديت، وانا عايزه ينزل نفس الاحداثيات، نفس القيم المتغيرة بتاعة الانمي. اجي للانميز واعمل كوبي للاحداثيات بتاعتها، وانا عايز ان الباور اب او الهيلث باور اب ينزل كل 5 ثواني. اجرب اشغل اللعبة، هنلاحظ ان الوقت بيقل، نستنى لما الوقت يخلص وهنلاقي الباور اب نزل ونقدر ناخده. وكل 5 ثواني باور اب جديد بينزل. ولو جينا نبص على ال HP بتاع اللاعب نلاحظ ان ال HP بتاع اللاعب بيزيد.